دوك كيف الصياده نهبلك بالصياده، تعلموا تعلموا، شوفوا الصياده كيف دايرين بعينك. اليوم الحوت هكذا فيه الحوته، حوته مقلية يا خويا يا خويا، ولا في الكوشة يا خويا يا خويا، ولا نقول لك حاجة نديرها في الوسمو.